اخويا، خلي هالجنطه يمك، خليها يمك شوي واجي، بس لا تعطيها لاحد. خويا، والله انا قاعد هنا انتظر تعيين صار لي 5 سنوات، تجيني جنطه مال فلوس. اخوي اخوي، ما شفت واحد منا لابس اسود شايل بيده جنطه؟ اي، راح من هنا، والله شفته والقران، منا منا عمي، اي ذاك وينه؟ اخويا، شلونك؟ اهلا اهلا اخويا، ماي؟ لا لا، تسلم. لا، شو اشتري؟ لا، اني بيتنا هذا وشفتك من السطح، شفت الامانة مالتك عجبتني. الله ودي. وماكو عامل امين مثلك. اتمنى انه تشتغل وياي اذا تقبل يعني. لا، ما اقدر اخويا. انت اذا عرفتني، انا احمد الرسام. اعرفك. وعندي أعرفك. مولده. زين، اعرفك اعرفك. تحب تشتغل وياي لو لا؟ بالمولده بالمولده. ساحبين من عندك وبطلنا لان حرامي. اعصابك يا معود، براحتك، قول ما اشتغل وفضها. اخويا، بس اريد الجنطه ولا انا تعبتك لا. وياي. تمر، بس انت من رحت ترى اجم حرامية وراك، هاي الجنطه مالتك. لا. اعرف شنو السبب كان؟ هاي ورث ولد عمي وخوالي، كانوا يركضون وراي، بس انا ما اقدر اعطيهم، كلهم حرامية. اخويا، هاك هاي مني، حرامية بسيطه، حرامية بسيطه. لا اخويا، انا اريد like واشتراك بقناتي.